مرحبا، معكم أحمد من تطبيق طبيبي أونلاين دوت كوم. سأقوم بشرح طريقة استخدام جهاز مانع الاحتقان الأنفي والشخير. اجعل الجسر المرفق للجهاز باتجاه الأعلى، وبلطف وإحكام قم بإدخال الجهاز في فتحات الأنف حتى يستقر الجهاز في مجرى الأنف. انتبه، وضع الجهاز بشكل سطحي قد يقلل من فعاليته. قد تشعر بضغط خفيف في مجرى الأنف إذا تم استخدام الجهاز للمرة الأولى، ولكن هذا الضغط سيزول في اليوم الثاني والثالث. عند النوم لنتائج أفضل، استخدم الجهاز قبل الاستلقاء للنوم من 10 إلى 15 دقيقة. بعد كل استخدام اغسل الجهاز بمياه دافئة وصابون واتركها لتجف. ولضمان صحة استخدامها مرة أخرى ولنتائج أفضل، استخدم جهاز الشخير لمدة 15 يوم متتالية دون انقطاع.